بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا أجمل متابعين في الدنيا؟ يا رب تكونوا بخير. كل عام وحضراتكم بخير وعيد سعيد عليكم. إن شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض بسكوت البرتقال بطريقة حلوة جدا وسهلة، اقتصادي، من غير سمن، من غير زبدة، ومن غير بيض. هنعمله بعصير البرتقال بس، وكمان بنص كوباية سمنة وبنص كوباية زيت. هنفرح ولادنا كمان. تعالوا كده ندخل الفيديو بتاعنا ونسمي ونصلي على رسول الله ونشوف عملنا ايه. عندي كيلو دقيق متعدد الاستخدامات هنا، وعندي كوباية من عصير البرتقال اللي هو الأساسي معانا، ومعانا هنا نص كوباية من السمنة، ونص كوباية من الزيت، وكوباية ونص من السكر، وروح البرتقال، ومعلقتين من النشا، وبيكنج باودر، وعصير برتقال مجفف، ومعلقة نشادر، لأن هنعمل مع بعض برتقال بتاعنا البسكوت بتاعنا بالمكنة، وهنعمله بالنشادر. وكمان معايا هنا فانيليا، ومعايا ربع معلقة من الملح، وكمان معلقة بيكنج باودر. نخلط الدقيق بتاعي كويس زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا لازم انخل الدقيق بتاعي كويس، حتى لو جاي معبق في اكياس لازم انخله كويس بأي مصفى عندك. ونخل الدقيق، بس تكون المصفى عينها ضيقة بحيث انها ما تعديش اي رواسب او اي حاجة تقابلك في الدقيق. طبعا انا جبت يعني الحاجة، جبت المصفى اللي اضيق عين عندي، يعني اللي عينها ضيقة عندي. وجيت هنا بقى نخلت كيلو الدقيق ونزلت عليه بمعلقتين النشا، نخلتهم هما كمان. وجبت هنا معلقة البيكنج باودر، نخلتها هي كمان، معلقة بيكنج باودر على الدقيق. يبقى حدفنا النشا على الدقيق، نخلناها، ونخلنا كمان البيكنج باودر على الدقيق. وهجيب بقى ايه الربع معلقة الملح اللي انا بقول لحضراتكم عليها، وهخلط المكونات معايا كويس. وهجيب شفشق الخلاط بتاعي ونزلت فيه بكوباية عصير برتقال. طبعا يا جماعة الكيلو ده ما خدش كوباية عصير برتقال، خد كوباية ونص. وهكتب لحضراتكم ان شاء الله المقادير في صندوق الوصف. كوباية ونص من عصير البرتقال، وضفت عليهم الكوباية ونص سكر، وضفت عليهم كمان الفانيليا، ومعلقة صغيرة من الخل. بحب انا ان انا في اي معجنات احط الخل. وهدوب بقى العصير مع السكر كويس جدا. ما تدوبيش العصير، ما تحطيش السمنة والزيت في الاول. دوبي السكر مع العصير البرتقال الاول، وبعدين ضيفي بقى ايه، ضيفي السمنة والزيت وانتي شغالة بالتدريجي كده، وانتي شغالة والخلاط شغال زوديه. لو انت زودت سمنة وزيت قبل ما تضيفي السكر، السكر مش هيدوب، وبعدين حطيت السكر عشان تدوبيه مش هيدوب. السمنة والزيت مش هيدوبولك السكر خالص، او لو داب هيغيب معاكي. فكده اسرع طريقة واسرع. وجبت جزء من روح البرتقال اللي هو اسنس البرتقال. طبعا ده موجود عند العطار يا جماعة، وعند ناس مستلزمات الحلويات. وطبعا ضفت الزيت سرسوب، وبعد ما ضفت السمنة وضربته كويس. وجبت هنا حوالي معلقتين من المية كده كبار، ودوبت فيهم معلقة صغيرة من النشادر، ونزلت بقى ايه على الخليط في شفشق الخلاط برضو وهو شغال. دوبت النشادر كويس،
ونزلت بقى في شفشق الخلاط بيها. ضربتها كويس مع الخليط. جبت الدقيق بتاعي هنا، نزلت بقى بالسوائل بتاعتي على الدقيق، بالسوائل كلها على الدقيق، وبدأت أقلبه كويس. طبعا عجنت العجينة لحد ما المكونات الجافة امتزجت مع المكونات السائلة، وعملت عجينة البسكوت. طبعا كنت شغالة بالراحة عشان مفيش دقيق والدنيا تنطوي حواليا يعني. وعجننا بقى البسكوت بتاعنا. طبعا في الوقت ده انا كنت ضايفة كوباية من عصير البرتقال في شفشق الخلاط في الاول، ضفت كمان نص كوباية لان الدقيق قبل معايا سوائل. وجيت بقى عند المكنة بقى، احنا دلوقتي عند الفرن. طبعا ولعت الفرن قبلها بحوالي 5 دقايق، واشتغلت المكنة كده. وطبعا ولادي كانوا شغالين معايا، ربنا يبارك فيهم يا رب. شايفين الجمال؟ وكمان ما فرش في الفرن، المقادير مظبوطة جدا يا جماعة. فرن سخن قبليها ومخلية النار متوسطة. شايفين الكمية ما شاء الله. ما رضيتش ادخل الصواني الفرن الا لما اوري لحضراتكم بعد ما خلصتها في المكنة. طبعا الكيلو عمل كمية حلوة جدا. كيلو البسكوت، كيلو الدقيق عمل معايا كمية حلوة جدا من البسكوت. كل عام وحضراتكم بخير. كنت انا بقى في اليوم ده عاملة بسكوت الشوكولاتة قبليه، علشان كده السجان فيها بعد صوابع بسكوت الشوكولاتة. ونزلت بسكوت الشوكولاتة على قناة جميلة ومطبخها. طبعا الفرن عندي متوسط الحرارة. وطبعا معايا البسكوت بالجمال ده ورصيته. شايفين الكيلو عمل كمية قد ايه؟ ما شاء الله تبارك الله عليه. وده بسكوت الشوكولاتة اللي انا عملته بقى، صورته طبعا الطريقة برضو على قناة جميلة ومطبخها. هسيب لحضراتكم الرابط في اسفل الفيديو ان شاء الله. شايفين الجمال ما شاء الله. كل عام وحضراتكم بخير، ويا رب يكون الفيديو بتاعي سهل وعجبكم، وما كنش ضيفة تقيلة عليكم. رمضان كريم عليكم وعيد سعيد عليكم وعلى أمة الإسلام أجمعين. وكل سنة وحضراتكم طيبين وبخير وصحة يا رب العالمين. ما شاء الله تبارك الله. بحبكم في الله. إلى اللقاء في فيديو جديد، ونعمل مع بعض أجمل وأحلى الوصفات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.